يلا يلا. يلا يلا. استاذ مظهر، هسه راح ترقص قدام العروس. اني ارقص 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 مهضر ارقص. ألف مبروك عليه. كافي، ايش بيك ما تقول لي؟ هلا بالاستاذ مهضر، تعال. هلا هلا، يلا قبال. يلا نرقص. هاي شكو؟ هاي شلون دي يرقصون؟ شنو هاي؟ ليش ما عاجبك؟ Kara üzüm habbesi, le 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 canım. Gönlüm sevmez herkesi, esmer sen güzelsen. Olursa o kız olsun, ye le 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 canım. Esmerler kovardası, esmer sen güzelsin. Gelme biye küstüm siye, gelme biye küstüm siye. Bir öpücük vermedin, vallahi huylandım siye. Bir öpücük vermedin, vallahi huylandım siye. سكتوا سكتوا، جاء القاضي، يلا تعالوا. ما شاء الله. تفضل عيني تفضل، ان شاء الله راح تزوجني اني هم. مو قاضي هذا، ضيم. يا الله. أعزائي الضيوف، أهلا وسهلا بكم جميعا. هلا بك. الست والأستاذ قدموا معاملة زواج يمنا، وبعد التدقيق ما شفنا أي مانع بزواجهم، ولذلك اليوم اجينا حتى نقطع لهم مهر. وهسه بحضور الجميع والشهود أسألكم. اسأل. أنت ست سلوى، قبلين أستاذ مظهر زوج إلك بدون أي ضغوطات من أي طرف؟ إيه أقبل. عافية. وأنت عين أستاذ مظهر، تقبل ست سلوى تكون زوجة إلك؟ نعم عيني. عافية. يا جماعة أنتم تشهدون على هالشي؟ نعم أكيد طبعا. خلينا نقوم، وأنا باسمي أعلنكم زوج وزوجة. الله يسعدكم ويهنيكم ويحفظكم إن شاء الله. شكرا لكم. عافية. عافية. بوسها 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 بوسها. اي يلا عيني، ما دام خلصنا كل شيء خلينا نروح على البيت. شايفين الخير ان شاء الله.